السلام عليكم، مرحبا بكم عندي في قناة سويت شامي كيك ديكوراسيون. واليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد الوصفة هذه اسبانية الاصل، كيسميوها الروسكو ذا ريديس. هاد الوصفة هذه عندهم معتمدة، يعني كل عام كيحتفلوا بالريديس، يعني هاد الحفلة هذه اللي كياكلوا كل عام. هاد الروسكو هذا كياكلوه يعني نهار 6 يناير. انا خليت يعني احتجز يوميا باش ما نحتفلش يعني معاهم، ماشي احتفال يعني، غير باش ندوقوا هذا الروسكو يعني كيفاش كيجي. احتجز يومين، عاد عدلت انا عدلته، والصراحه جا غزال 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 من نفوش، والطيبه غزاله فيه. والصراحه الطيبه ديالو جات حسن من الزنقه، يعني دون مجامله، دون مبالغه. ساعة ساعة كتكون يعني الحاجة الدار كتجي حسن من الزنقة. دابا ما غادي نزيدش نطول عليكم، وغادي نخليكم مع المقادير وطريقة التحضير. اول حاجة غادي نحتاجوها في هذه الوصفة هذه هي غادي نحتاجو 100 غرام د الدقيق، وغادي نحتاجو 45 غرام د السكر حبيبات، 65 مليلتر د الحليب او 65 غرام، يعني انا وزنته بالغرام عطاني 65 غرام، و25 غرام د الخميره د الخبز. دابا غادي نحاولوا نخلطوا هاد المكونات كاملين مع بعضيتهم حتى يتخلطوا يعني مزيان مع بعضيتهم، وغادي نخليوهم يختمروا، يعني بحال اللي غادي نعملوا واحد الخليط باش يفعلنا العجينه ديالنا. يعني كما قلت لكم غادي نخلطوا هاد المكونات كاملين مع بعضهم مزيان، وغادي نخليهم يرتاحوا تقريبا واحد نص ساعه او ساعه د المكانه على حسب درجه الحراره. اذا بغيتوا تخمروا الحاجه ديالكم يعني دغيا، يعني حسن فعود ما تبقاو تستناو يعني ساعه د المكانه باش تخمر لنا واحد اي حاجه، يعني سواء هاد العجينه هذه اللي عملنا او الخبز او اي حاجه. يعني ما كانش عندكم الوقت بزاف وبغيتوا تخمروا دغيا، غتحشيوها في الفرن مسخن على 50 درجه الحراره، وتخليوها فقط 5 دقائق، يعني غتفاعل معكم داغيه بسرعه. دابا من بعد ما تفاعل معنا الخليط غادي ندوزو المقادير الثانيه اللي غادي نحتاجو فيها: 450 غرام د الدقيق، 100 غرام د الزبده بحراره الغرفه، وغادي نحتاجو 45 غرام د السكر حبيبات، 45 مليلتر من عصير البرتقال، و25 مليلتر من عصير الحامض او الليمون، 3 بيضات، بشر الليمونه وبشر لتشينا او برتقاله، وغنحتاجو 5 مليلتر او ملعقه كبيره من ماء الزهر. دابا غادي نخلطوا المكونات او العناصر ديالنا كاملين مع بعضيتهم ما عدا الزبده. كما تشوفوا يعني خلطت المكونات كاملين مع بعضيتهم. غنحاول دابا من بعد ما جمعتهم غنحاول نعملهم على سطح العمل وندلكا، يعني غير شويه، غير ما يتجمع لي يعني الخليط مزيان ينسجم مع بعضيته، وغنخليه هذا يرتاح لمده 5 أو 10 دقائق فقط. من بعد ما غادي ارتاح غادي نبسطها على هذا الشكل هذا، وغادي نضيف لها الزبده. بالنسبه للناس اللي عندهم الاله د العجين ممكن تستعملوها، انا ما بغيتش نستعملها يعني على حسب الناس اللي ما عندهاش. يعني حاولت نوري لكم غير بيدي، ولكن هاد العمليه هذه اللي غادي نقوم بها دابا، ملي غنخلطوا الزبده ديالنا كيف ما كتشوفوا على هاد الشكل هذا، يعني ملي غادي نبغيو نعجنوها يعني فيها تماره بزاف، غادي ديلكم واحد الوقت د العجين باش، لان من بعد ملي كتخلط الزبده نتوما غتشوفوا العجينه غترجع رخوه بزاف وكتلصق بزاف.
يعني غتبدا تلصق معنا بزاف، وغادي تحتاج بزاف يعني د الوقت د العجين، تقريبا واحد نص ساعة او كتر. فلهذا يعني بالنسبة للناس اللي ما عندهمش يعني بالنسبة للناس اللي عندهم الآلة د العجين، من الأفضل يعني تعجنوها، لأنها نتوما كيف ما كتشوفوا كتبدا تلتصق باليد، وكدينا كما قلت لكم وقت كبير باش يعني باش نجمعوها مع بعض. واللي ما عندوش الآلة يعني ما عليكم، تبقاو غير تعركوها هيدا، يعني تعجنوها حتى ما تبقاش العجينة تلصق في يدكم، بلا ما تزيدوا لا طحين لا حتى شي حاجه. انا ما قدرتش يعني نستمر هيدا، عملت العجينه ديالي في الاله د العجين وعجناتها يعني حتى ما بقاتش كتلصق معايا نهائيا. عاد خرجتها، ها هي كيف ما كتشوفوا دابا عاد خرجتها. دابا غادي نرش يعني غير شويه د الطحين او قليل من الدقيق، غادي نرشه على سطح العمل، وغادي نحاول نجمع العجينه ديالي، ومن بعد غادي ننزلها يعني تخمر لمده ساعه المكانه. وكيف ما قلت لكم باش ما تبقاوش تستناو يعني هاد الساعه المكانه هذه، ممكن تحشيوها في الفرن على 50 درجه الحراره لمده 5 أو 10 دقائق، وهي غتنفخ معكم بلا ما تبقاو تسناو يعني ساعه المكانه. دابا من بعد ما خليت العجينه ديالي تخمر، غادي نكوزو باش نحضروا الكريم باتيسري ديالنا. انا غادي نحتاج هاد الكريم باتيسري هادي اللي شريتها من الدي. هاو هنايا كيكتب لك يعني كيفاش كتستعمل هاد الكريم هادي. الصراحه تفاجأت فيها بزاف هاد الكريمه هادي، يعني عمري ما شفت هاد النوع هذا د الكريمه. كما تشوفوا انا يعني عملت نصف لتر د الحليب في كاسويله اللي غادي نعملها على نار. يعني كنت يعني عامله في بالي انني غادي نعملها الطيب، ولكن اكتشفت انها ما كطيبش. يعني كما تشوفوا هنايا عندي نصف لتر د الحليب، وغادي نوزن من هذا المسحوق هذا د الكريمه 200 د الغرام. دابا غادي نبدا نخلط هاد المكونات هادو مع بعضيتهم. وملي بديت يعني كنخلط، يعني بغيت غير نخلط المكونات، عاد غادي نعملهم كنت على النار، حتى كنتفاجأ ان يعني الكريمه تعدلت بوحديتها بلا ما طابت بلا حتى شي حاجه. الحليب كان عندي يعني في المبرد، يعني بارد، ما هو سخون ما هو حتى شي حاجه. غير بديت نخلط، هانتوما كتشوفوا يعني الكريمه تعدلت بوحديتها بلا طياب بلا حتى شي حاجه، وعجبتني بزاف الصراحه. الطيبه ديالها غزاله، وفي نفس الوقت يعني كتربح بزاف د الوقت، فعوت ما تخليوها يعني مده طويله اللي تبرد معكم في المبرد. يعني انا ما بردتها ما حتى شي حاجه. يعني ملي تخفقوها هيدا، ملي تجيو تعدلوا الكريمه ديالكم غتستعملوها مباشره في الحلويات ديالكم. ها هي العجينه دابا ديالنا من بعد ما تفاعلت او من بعد ما خمرت. غادي نحاولوا يعني غادي نرشوا سطح العمل بالقليل من الدقيق، وغادي نحاولوا يعني نزولوها غير بشويه بلا ما نخويو ولا يعني الهواء اللي فيها، ونحاولوا نخليوها على الشكل ديالها، يعني غنخليها على شكل هيدا دائري كيف ما هي. غادي نعمل واحد الثقبه في الوسط العجينه، وغادي نحاول يعني نمددها او يعني نطلق على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا، حتى نعمل واحد الدائره يعني كبيره، او قد الصفيحه اللي غادي تطيبوها فيها. هاد العجينه هذه ممكن انكم يعني تحضروا منها جوج د الرسكس صغار، او جوج من هاد الحلوى هذه صغارين. انا جاتني كيف ما شفتوا يعني الحجم ديالها جا كبير بزاف. يعني اذا جاتكم كبيره بزاف ممكن انكم كيف ما قلت لكم يعني تقسموا العجينه على جوج، وتحضروا عوض واحد الحلوى غتحضروا جوج. وممكن يعني وحده تعمروها بالكريم باتيسري، ووحده تعملوها بالكريم شونتي. صافي. وكيف ما قلت لكم دابا غادي نحشيها في الفرن على مسخن على 50 درجه الحراره لمده 10 دقائق باش يعني تتفاعل لي بسرعه. ولكن اذا ما بغيتوش هيدا ممكن تخليوها يعني هي كتخمر في ساعه المكانه. انا باش ما نخليهاش تخمر ساعه المكانه عملتها في الفرن كيف ما قلت لكم باش اختمرت لي بسرعه. هنايا كما كتشوفوا عندنا المقادير اللي غادي نزينوا بها. هنايا عندي اللتشين والليمون اللي غنزين بين. هما كيستعملوا يعني اللتشين والليمون اللي كيجيو فحال اللي معسلين، هادوك هما اللي كيستعملوهم، ولكن انا ماشي متوفرين عندي، غادي نستعملهم هيدا. وهنايا عندي 3 معالق د السكر كبار،
معلقه د ما زهر، غادي نخلطهم هيدا مع بعضياتهم باش غنزين بيهم من فوق. وعندي هنايا هاد الفواكه هادي، عندي بيضه اللي اللي غندهن بها الوجه د الروسكو ديالي. وهنايا يعني هما كيستعملوا هاد السكر هذا وديك السكر كورطاديو اللي كنعملو في اتاي، ديك القاصه حطروفه، هادو كيهرسوه وكيخليوه يعني طريفات صغيوري وكيزينوا به في الوجه. انا ما عنديش ديك السكر هذا، غادي نعمل هادو يعني اختياريين. ها هو الروسكو تبارك الله كيف ما كتشوفوا يعني طفخ يعني خمار مزيان. دابا غادي ندهنو بالبيضه، ندهنوها غير بشويه. من الاحسن تكون الشيطه يعني السيليكون باش ما يعني باش ما تثقبوش، باش ما يخرجلوش الهواء ديالو. بالنسبه لهاد اللتشين والليمون غادي نفندهم في السكر باش يتعسلوا يعني شويه، السكر حبيبات كيف ما كتشوفوا، وبهم غادي نزوق. دابا بهاد السكر هذا غادي نحاول نعملو على الوجه على هذا الشكل هذا. غنعملو حتى شويه هنايا فوق هاد الليمون باش يعطيه حتى هو طيبه د المزهر. باش نوضح شويه، يعني هذاك السكر اللي فنت فيه البرتقال والليمون ديالي ماشي هو هذا السكر هذا اللي كنستعمل دابا. هذاك عملت يعني السكر عادي ما فيه لا مزهر لا والو، سكر حبيبات عادي فنت فيه الفواكه ديالي. بالنسبه للتزيين يعني ماشي ضروري تعملوا هذا التزيين هذا اللي عملت انا، ممكن يعني تزينوه باي حاجه بغيتو، يعني ماشي ضروري هادشي. ممكن تعملوا غير حبيبات الشوكولاته بوحديتها، ممكن تعملوا يعني اي حاجه عجبتكم تذوقوا بها هذا الرسكو هذا. هما يعني هيدا كيذوقوه على هذا الشكل هذا بهذه الفواكه الجافه وهذا الشيء هذا، يعني الفواكه كامله جافه كيعملوها. وانتوما يعني عندكم الاختيار تعملوا اي حاجه بغيتوها. دابا من بعد ما غادي نكملو غادي نحشيه في الفرن مسخن من قبل على 180 درجه الحراره غير من الاسفل حتى نشوفوا يعني تنفخ معانا وتحمر له يعني الاسفل ديالو. عاد غادي نشعلوا له يعني الفوقي باش يتحمر. ها هو كما كتشوفوا من بعد ما طاب الرسكو ديالي على هذا الشكل هذا وتحمر. دابا غادي نكوزو باش نعمروه. والمفاجأة هو أن راجلي يعني ما كانش يعرفني أنا كنعدل الرسكو، يعني عملت له مفاجأة وهو عاوته هو عملنا مفاجأة، يعني جابنا هذا الرسكو هذا نذوقوه وجبرني يعني حتى أنا عملته. كما كتعرفوا أن يعني ساعة الحمد لله الخير كيتجمع مع بعضيتو. دابا غادي نكوزو باش نقطع هذا الرسكو هذا من الوسط كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل. احسن حاجه باش تهزوه بلا ما يتهرس معاكم، غتجيبوا هاد صلبه مانطيل اولا هادوك اللي كناكلو عليهم او القطعات، يعني هادو عندي كنستعملو من كل شيء.
كيف ما كتشوفوا رقاقين، غادي نحشيهم على هاد الشكل هذا باش نهز بيهم هاد الحلوى هادي ديالي باش بلا ما تهرس. اذا كنتو عملتوهم صغارين ما غتحتاجوش يعني غير بشويش حاولوا عليهم تزولوهم وصافي. ودابا غادي نجوز باش نعمر هاد الروسكو ديالي بالكريمه اللي حضرنا من قبل. كما قلت لكم يعني ماشي ضروري تعملوا له كريم باتيسري، ممكن تعملوا له يعني حتى كريم شونتي ولا اي كريمه كانت عندكم موجوده. بالنسبة للكريمة اللي احتاجت في هذا الروسكو هذا كبير، احتاجت يعني لتر د الحليب. يعني كل واحد شمن كريمة غادي يستعمل، يعني اللي كتحضر في البيت اولا اللي كتشرى اللي كنشريوها يعني جاهزة. مهم انا يعني تخلي في هذا الروسكو هذا لتر د الحليب. وهو هذا الروسكو ديالنا يعني من بعد ما وجد كيف ما كتشوفوا يعني الصراحة كيجي غزال، كيجي فتي فحال بريوش كيجي. وانتوما يعني عطيونا الرأي ديالكم، شكون اللي جا حسن يعني في المنظر، واش هذا الزنقة ولا ديالي. انا طبعا زولت له ديك الكورونا وعملت انا الروسكو ديالي باش نصوروا لكم. نتمنى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم ونال الاستحسان ديالكم. واذا كان عجبكم الفيديو ما تنساونيش بالتعاليق ديالكم واللايكات ديالكم، وما تنساوش تبارطاجيو مع العائله ديالكم والاصدقاء ديالكم اللي تعم الفائده. وبالنسبه للناس اللي جدادين معنا في القناه كنرحب بكم. واذا كانت عجبتكم القناه ما تنساوش الضغط على ابوني او سبسكريبير او اشتراك، وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي كنعملو. وغادي نخليكم حتى الفيديوهات المقبله ان شاء الله.